انا كي قلت لهم نهار، قلت لهم انا الطيارة نقدر نحطها. قال لي كيفاش تقدر تحطها؟ انا حطيتها بال simulateur تاع خويا، حطيتها الطياره. يا زبي. Simulateur تاع خويا ب l'ordinateur حطيتها الطياره. كيفاش تقول لي ما نقدرش نحطها؟ Parce que tout se passe, le plus important في الطيارة c'est le décollage هكذا. 3, 2, 1, 0. Ignición. الحاجة الاولى كي يطلع ال pilote في الطياره، الحاجة الاولى اللي يديرها وشنو هي؟ C'est mettre de l'électricité dans l'avion. يا بين ربة لاطاي خرجتني مع واحد عطاي شكا ما لابوبات يا وكيتي كي هو واحد فيكم ما يسوى. الحاجة الاولى يبرونشي l'électricité dans l'avion. حاجة deuxième يشعل les vannes، يحل les vannes تاع les ailes باش يدخل الكيروزين. Normal شو ولا normal. الكيروزين باش يدخل directement les ailes ويروح directement لل comment on appelle ça, les réacteurs. Une fois que démarrer الطيارة تاعك ودير plan de vol، ال plan de vol تاعك راك درتو déjà في la salle d'attente. مواطن جزائري بال bagage تاعي في l'aéroport تاع اليكونت ومنعوني من السفر تعسفيا. كي تكون قاعد تماك تسنى مع ال personnel navigant. راك شايف مع les personnels navigants à ce moment-là دير plan de vol تاعك في l'ordinateur، y a un petit ordinateur sur le côté، تحط destination تاعك كدا، l'aéroport كدا، منا ومن بعد كي تلحق بشنو يجي هذيك، parce que الطيارة ما فيهاش marche arrière، donc automatiquement يرجعك للور وين تقدر تحكم الطريق تاعك، تشوفي le roulage sur le tarmac. 3, 2, 1, 0. Ignición. راك دير في ال roulage تاعك حتى تلحق par exemple يعطيو لك la piste gauche B2، تروح la piste gauche B2 تستنى. هكذا voilà، اصبر تشوف parce que عندك كاين ناس هنايا دبارش، لا غالب عليهم. هاك كاين ناس هنا دبارش، هاك شايف، لا غالب، هاك تشوف هادو راهم يطيحوا كدا. نضربها لك، نضربها لك، نضربها لك اللي كاك. ما ديروش عليهم خاوتي، ما عندهم والو في الراس. حبسوا سنة ثانية اساسي، ما على بالوش كاع واش راني نهضر. المهم une fois كي يلحق la piste، كي يلحق la piste يستنى la tour de contrôle، ما يقلعش كيما يحب. ها ودار باباه هو عم رواح وقلعوا حتى la tour de contrôle تشوف حتى ما كاع حتى طيار، parce que c'est des couloirs. طيارة كي طير c'est des couloirs، des autoroutes. Every time I do this my way, I get caught in the lies of the المهم. عطاوك autorisation، tu mets les gaz هكذا، tu mets les gaz، تقلع ال maximum. I lay my troubles down. Pilote automatique، وال pilote راه قاعد يقصر. كنضرب. انا شديتك مقلاويك في حال هكا، اي حاجة غادي نقولها لك غادي ديرها هكا دو. وينك؟ إنا زب ورم أمك القحبة، إنا بوك وبو تراب متاع دين والديك. كي تبدا تحبط واسمو قريب يلحق، يبدا يهضر مع la tour de contrôle، قال voilà راني حابط. يبدا يقولوا له احبط على 3، على par exemple الى 10,000، يقولوا له احبط على 8000، احبط على 7000، احبط على 6000، ويبدا يحبط غير بالعقل حتى تلحق اسمه الطياره. هذا ما كان ديال طياره.